النجدة، أحتاج إلى مساعدة. تويلتر يريد أن يأكلني. هل تسمع الصرخات؟ هذا جينو وهم يأتون من مرحاضنا. ليس أن يكون تواليت إيتر مرة أخرى في منزلنا. توقفت الصرخات وكان ذلك بنسبة 100%. جينو من كيبوب ديمون هاند فاست. يجب أن نتحقق فورا في مرحاضنا. ليس أن يكون تواليت إيتر مرة أخرى. هنا في مرحاضنا لا يوجد شيء. إذا دعنا نشاهد تسجيلات المراقبة بسرعة ونرى ما الذي حدث مع جينو. يمكنكم رؤية أن جينو كان في منزلنا وقد أكله تويلت إيتر. أولا جينو والآن أيضا رومي. ماذا سيحدث بعد ذلك؟ يجب أن نشاهد التسجيلات معكم الآن. جينو يحاول الدفاع عن نفسه ضد تويلت إيتر. أوه لا، الآن يخطو أيضا على المرحاض. سيفوز أم لا يكون جينو؟ لا، لقد تم أكله. يمكنكم رؤيته. تم أكل جينو مباشرة من قبل تويلت تايتر، وذلك في منزلنا في مرحاضنا الخاص. هذا الفيديو ليس للأطفال بالتأكيد. قوموا بإيقافه الآن واتركوا إعجابا. لكن ماذا نفعل الآن؟ أولا تم أكل رومي والآن تم أكل جينو أيضا. يجب أن نتصل برومي لأنه في الفيديو الأخير تم أكل رومي من قبل تويلت تايتر، لكنها تمكنت من الهرب. ربما لديها نصائح ويمكن لجينو أن يهرب أيضا. نأمل أن ترد رومي أيضا. علينا أن نسألها كيف يمكننا إنقاذ جينو، لأن صديقها الخاص تم أكله الآن من قبل تواليتر. مرحبا رومي، في الفيديو الأخير تم أكلك من قبل تواليتر، ولكن الآن تم أكل صديقك جينو. هل يمكنك أن تعطينا بعض النصائح؟ يجب أن تطلقوا الطائرة بدون طيار فوراً وتبحثوا عن جينو من الأعلى. سأبدأ في البحث عن جينو على الأرض. بمجرد أن أجده سأتصل بكم. هي الآن على علم بأن صديقها قد أكل وتدعمنا. هرب تويلت تايتر مع جينو إلى المجاري، ويمكنه الاختباء في 5 أماكن فقط. قد يكون تويلت تايتر قد ذهب مع جينو إلى المسبح، ولكن يمكنه أيضا أن يختبئ في المطار، ومطارنا كبير جدا. يمكن أن يكون تويلت تايتر قد ذهب مع جينو إلى المزرعة أو إلى ساحة الخردة. لكن الأسوأ من ذلك كله إذا ذهب تويلت تايتر مع جينو إلى السينما، لأننا لا نستطيع الدخول هناك. سنراقب اليوم جميع الأماكن ال5 بطائرتنا بدون طيار لإنقاذ جينو من تويلت تايتر الشرير. اتركوا الآن إعجابا، لأننا فقط بمساعدتكم نستطيع إنقاذ جينو من تواليت إيتر الشرير. والأفضل أن يترك الجميع اشتراكا الآن. الاشتراك على يوتيوب مجاني تماما. إذا كنت جديدا هنا على قناتنا اضغط الآن على زر الاشتراك، لكن لا يجب أن نضيع الوقت الآن. يجب علينا إنقاذ جينو من تواليت إيتر الشرير. لكن في أي مكان يجب أن نبدأ تشغيل طائرتنا بدون طيار. نحن الآن نحلق مباشرة بطائرتنا بدون طيار إلى المسبح، ونبدأ الطائرة بدون طيار في 3 2 1. طائرتنا بدون طيار الآن في الهواء، وأنتم ترونها. هنا هو المسبح. هذا هو أكبر مسبح في العالم. يتكون هذا المسبح من 3 أحواض، وعلينا أن نجد جينو هناك. و2 من المسابح كبيران جدا جدا، وهناك مسبح أصغر. أنتم تعرفون رومي أيضا في الطريق الآن وتحاول إنقاذ جينو من آكل المرحاض الشرير. انتبه، لا يجب أن تطير بالطائرة بدون طيار إلى الماء. حسنا، سأطير الآن إلى الجانب الآخر إلى المسبح الثاني. ربما نجد شيئا هناك، لكن يبدو عميقا حقا. ينزل بعمق إلى الماء. إذا رأيتم أحدا دعونا نعرف. هذا هو جينو وتويلت إيتر. ترونه يصعد وينزل هناك. ما مدى سرعته؟ جينو ببساطة داخل تواليت إيتر. رأس جينو يطل من تواليت إيتر. تم أكل جينو ببساطة. لقد ذهبوا بعيدا. إلى أين ذهبوا؟ أين ذهب تواليت إيتر؟ لقد رأيتم ذلك. كان لدى تويلت إيتر عجلات وكان يمكنه التحرك، فقد حاول الطيران أعلى. وربما لدينا من الأعلى رؤية أفضل. هذه فكرة جيدة جدا جدا. نحن الآن مرة أخرى في الأعلى، لكنني لا أرى تويلت إيتر. أين ذهب تويلت إيتر مع جينو؟ ارجعوا إذا لم تروا ذلك. رأس جينو كان يطل من المرحاض. لا يمكن أن يختبئ أحد في هذا المسبح بشكل جيد. هناك فقط ماء. مرحبا، هل يجب أن أطير إلى تلك الزحليقة؟ يمكن للمرء أن يختبئ جيدا في الزحليقة. أنتم جميعا تعرفون الزحاليق المائية الرائعة في المسابح المفتوحة. آمل أن لا يكون ذلك لايت إيتر. نحن نطير الآن معكم إلى هذه الزحليقة المائية، ونأمل أن نجد هناك جينو وتويلت إيتر. وأنتم جميعا تضعون إعجابا الآن حتى نتمكن من إنقاذ جينو معكم. انظر هنا يا إلهي، هناك جينو. نعم، انظر داخل الزحليقة. تويلت إيتر ينزلق هنا ببساطة على الزحليقة، والزحليقة طويلة جدا جدا. سنرى إذا كان بإمكاننا الطيران خلفه بالطائرة بدون طيار. سأخرج من الأسفل. أين هم؟ واو، لا يوجد أحد هنا. أين ذهبوا؟ لقد اختفوا ببساطة. لقد رأيتم جميعا ذلك التو. كانت المرحاض هناك بالضبط داخل الزحليقة. تويلت إيتر مع جينو انزلقا للتو في هذه الزحليقة المائية.
وأين تخرج؟ لا يمكنها إلا أن تخرج من الأسفل. سأطير الآن مباشرة معكم إلى هناك. انظروا أصدقائي، ربما نجد هنا شخصا ما. هناك نهاية الزحليقة ويجب أن يخرج تويلت إيتر مع جينو من هناك. أنا أرى فقط الماء. ليس هناك شيء يا جماعة، يمكنكم أن تروا هنا لا يوجد شيء. لا يوجد أحد على الإطلاق، لكن كيف يمكن أن يحدث ذلك؟ لا أعرف. نحن نعلم الآن بالتأكيد أننا وجدنا هنا تويلت إيتر وجينو. انتظر لحظة، ما هذا في الوسط؟ انظروا إلى هذا، هل ترى ذلك؟ هناك شيء ما بالضبط في وسط هذه الدائرة. ما الذي يمكن أن يكون؟ يبدو وكأنه حجر. يا جماعة أنا أقول حجر. نعم لك على المشهد. أوه لا، الطفل ساشا يقاتل مع آكل مرحاض آخر. ماذا يفعل الطفل ساشا هناك؟ يمكنكم رؤيته. الطفل ساشا يتم أكله الآن من قبل تواليت إيتر. يمكنني حقا البكاء. الطفل ساشا تم أكله ببساطة من قبل تواليت إيتر. أين ذهب؟ أين ذهب تويلت إيتر؟ لا أعرف، قلبي مكسور. هل تريد أن تخبرني أن هنا جينو وتويلت إيتر وهناك المزيد من تويلت إيتر؟ انتظر لحظة، لكن هذه المرحاض كانت فارغة لأن الآن يوجد بيبي ساشا فيها. يجب أن نطير فوق المسبح كله مرة أخرى. لدي شعور سيء للغاية، لدي أيضا شعور سيء حقا. من المحتمل أن هناك الكثير من تويلت إيتر يختبئون هنا، لهذا السبب يكون المسبح بأكمله فارغا رغم أنه كبير جدا في الطقس الجميل. هذا يعني أن هذا المسبح يسيطر عليه تويلت إيتر، لذلك لا يجرؤ أي شخص على الدخول. كان هناك فقط جينو والطفل المسكين بيبي ساشا، لكن بيبي ساشا تم أكله. يجب أن نمنع ذلك. ماذا لو تم أكل سوجي أو ميرا أيضا؟ من الأفضل أن نصل إلى هناك. انظروا إليهم، إنهم كثيرون، ليس واحدا، ليس اثنين، ليس 300. لا أستطيع عدهم على يد واحدة يا جماعة. كانت جيشا كاملا، آلاف. لقد طرت عاليا، لقد هربت. يمكنكم رؤيته يا جماعة. كان ذلك كثيرا جدا بالنسبة لي، لأن الكثير منهم يمكنهم ببساطة أكل طائرتنا بدون طيار ثم نكون في المرحاض. ما أريد أذهب إلى هذا المسبح المفتوح بعد الآن. دعنا نذهب إلى مكان آخر، خاصة أين ذهب جينو؟ لم نرى جينو بعد الآن. لقد رأينا فقط كيف تم اتهام الطفل ساشا، ثم دعونا نلقي نظرة على الخريطة. ربما نجد في مكان آخر جينو مرة أخرى. فكرة جيدة جدا. من ذهب الآن معكم إلى الخريطة. لقد وجدنا جينو وآكل المرحاض، لكن للأسف تم أكل بيبي ساشا. للأسف هرب كل من تويلت إيتر وجينو، لكننا لا نعرف إلى أين. نحن الآن نطير إلى السينما، حتى لو لم يكن مسموحا لنا الطيران إلى هناك. لكننا نخاطر من أجلكم، لذلك دعوا الجميع يضعوا إعجابا الآن. فقط بإعجابك يمكننا إنقاذ جينو. وسنبدأ الآن فورا تشغيل الطائرة بدون طيار ونتوجه إلى السينما. نحن الآن في الطريق إلى السينما ويمكنكم رؤيتها هناك في الأمام. نأمل أن يكون هناك جينو والتويلت إيتر لأنه هرب من المسبح. سنحاول الآن هنا. إذا لم نجد أحدا هنا سنطير مباشرة إلى المكان التالي. لهذا السبب لا تغلقوا الفيديو. انظروا كم هو كبير السينما. لا يوجد أحد هناك، لا يوجد أي شخص مثل ما كان في المسبح. هل يعني هذا أن تويلت إيتر هنا مرة أخرى عندما لا يوجد أحد؟ لا أستطيع حقا تصديق ذلك. لا يمكن أن يكونوا في كل مكان. أبقوا أعينكم مفتوحة، انتبهوا، هناك رومي وهي تقاتل. أوه لا، ضد تويلت إيتر ثم تهرب. إلى أين تركض؟ لا أعرف، أنتم ترون ذلك. ماذا تفعل رومي هناك؟ قد اتصلت بنا في بداية الفيديو وقالت إنها ستبحث عن جينو وتنقذه أيضا، وبالطبع لقد ذهبت ببساطة إلى السينما. ربما تبحث في جميع الأماكن أيضا، والآن صادفناها هنا في السينما، لكننا لم نلتقي بجينو. لقد رأينا الآن فقط رومي. اترك إعجاب الآن واشترك في هذه القناة. اشتراكك مجاني تماما على يوتيوب، خاصة إذا كنت جديدا تماما على قناتنا ولا تعرفنا بعد. اشترك معنا ببساطة. انتبه، أنت تطير الآن من السينما إلى السطح. واو. أوه لا، على السطح يوجد آكل المراحيض. ماذا تفعل مرحاض واحد فقط على سطح السينما؟ إنه يحرس السينما. السينما أيضا تخص آكل المراحيض. وانظروا بالطبع إلى الأسفل للتأكد من عدم وجود أحد من شباب ساجا هناك في أي مكان، مثل جندي يحيي من فوق السطح. وهنا يمكنكم رؤية، هذا هو المدخل الرئيسي للسينما. نحن نواصل الطيران. بالتأكيد وجدنا رومي. الآن يجب أن نجد جينو. يجب ألا نسمح بأي حال من الأحوال بأن يتم أكل رومي أو جينو الثنائي العاشق من قبل تويلت إيتر. نحن نعود إلى الجانب حيث وجدنا رومي. ربما عاد رومي مرة أخرى. حسنا، نحن نواصل الطيران الآن. لا تخافوا. لا. هذا هو إيبي. ماذا يحدث الآن مع إيبي؟ أنتم جميعا تعرفون إيبي الجذاب والجميل بعضلته وهو يتم أكله. أحاول أن ينقذ نفسه لكنه للأسف لم ينجح. تم أكل إيبي ببساطة من قبل تويلت إيتر مثل ساجا بيبي ساجا. أنتم تعرفون كم هو قوي إيبي وقد رأيتم ذلك. آكل المرحاض أقوى.
إيبي قوي، لكنه لم يكن لديه فرصة ضد آكل المرحاض. ما هو آكل المرحاض؟ حتى الآن تم أكل بيبي ساشا، إيبي تم أكله، جينو تم أكله، رومي لحسن الحظ لم يتم أكله بعد. تم محاولة أكلهم لكنهم تمكنوا من الإفلات. يجب علينا بالتأكيد أن نبحث في هذا الفيديو عن مكان ميرا أو سوجي. هل يجب أن نتحقق من الخريطة؟ نعم بالطبع، يجب أن ننقذ الجميع. لا أستطيع أن أصدق ذلك. لقد رأينا رومي وتم أكل إيبي. انظر، جينو لم يعد داخل تويلت إيتر. هرب جينو وهربت أيضا رومي. من هذا؟ رومي تتصل، أجب فورا. أظن أن جينو تمكن من تحرير نفسه من داخل تواليت إيتر، لكنه لا يزال محتجزاً لديهم. أعتقد أنه من المحتمل جداً أنه مخبأ في مزرعة نائية، مكان يعيش فيه التويلت إيتر أنفسهم ويمكنهم احتجازه دون أن يلاحظهم أحد. بين الحظائر والحقول والمباني المخفية يمكنهم حراسته دون إثارة الانتباه. عليكم لذلك تشغيل الطائرة بدون طيار فوراً ومراقبة المنطقة بأكملها من الجو. انتبهوا للحركات، الأضواء أو المسارات التي لا تتناسب مع النشاط العادي لمزرعة. بينما تبحثون من الأعلى سأقترب من الأرض وأحاول العثور على جينو مباشرة. أنا أعرف طفلي جينو وأعرف كيف يفكر وما يشعر به. رومي أغلقت الخط. هل سمعتم ما قالت؟ لا أستطيع تصديق ذلك. يجب أن نطير فوراً بطائرتنا بدون طيار إلى المزرعة. أبلغوني فوراً حتى نتمكن من التصرف معاً. لقد تم مطاردتها أيضا من قبل آكل المرحاض في السينما، ولذلك هربت وهي تعتقد أن جينو في المزرعة. نأخذ طائرتنا بدون طيار فورا ونطير معكم إلى هناك. يمكنكم رؤيته. هنا في الأمام هو المزرعة، وهناك 1000 إوزة. لماذا يوجد هنا الكثير من الإوز؟ من الطبيعي تماما أن تعيش الحيوانات في مزرعة. أنت محق تماما. أصدقائي، انظروا إلى الأوز، ماذا يحدث لهم؟ إنهم يركضون جميعا إلى داخل المنزل، إنهم يركضون جميعا في اتجاه واحد، ولكن لماذا؟ كما لو أن هناك آكل مرحاض خلفهم وهم خائفون. انظروا، إنهم يريدون جميعا العودة من الخارج إلى الداخل. إنهم يركضون، انظروا إنهم خائفون. ربما يكون تويلت إيتر خلفنا، ربما يجب علينا الآن أن نطير بالطائرة بدون طيار إلى هناك، ربما نجد هناك تويلت إيتر. إنهم جميعا خائفون. أنتم تعرفون ذلك، الحيوانات تشعر بالخوف أولا. نعم بالطبع، فكر في الأمر. هناك في الخلف يوجد تويلت إيتر، وهنا يوجد ممر من الأشجار، بالتأكيد يختبئ هناك تويلت إيتر. لهذا السبب هربت جميع الحيوانات. سنطير معكم الآن إلى هناك ونرى إذا كنا سنجد أي شخص. اثنان من أكل المراحيض، فقط 2. أعتقد أنهم يحرسون المنزل خلفه مثل السينما على السطح. كان هناك 1 والآن هناك 2. هذا المنزل يتم حراسته حاليا من قبل تويلت إيتر. لقد سمعت رومي على الهاتف. وهناك في الأسفل باب مفتوح. يجب أن نستغل الفرصة، يجب أن نحاول الطيران إلى الداخل. قالت رومي إنها تفترض أن جينو موجود بالضبط هناك. لقد سمعتم رومي على الهاتف. لقد قالت إنه هنا في المزرعة، يجب أن يكون مختبئا هنا. لهذا السبب طارنا إلى هناك. وماذا يحدث؟ نلتقي مباشرة ب2 من أكل المراحيض. سأطير الآن مباشرة إلى داخل هذا المنزل. هناك جينو. إنه محبوس. لكنه لم يعد في المرحاض. هذا يعني أنه تمكن من الإفلات من تويلت إيتر، لكنه الآن محاصر. إنه محتجز من قبل آكل المراحيض. نواصل الطيران. شايف نشوف فين بيختبئ ويكون التويلت إيتر هنا. هناك رومانس وهو يقاتل ضد تواليت إيتر. ترون ذلك؟ لا، يتم أكله مرة أخرى. هل فقدنا الآن أيضا رومانس؟ فقدنا رومانس، فقدنا آبي، وفقدنا بيبي سادجة. هذا لا يمكن أن يكون، وجينو محتجز هناك. كان رومانز هناك لتحريره. هذا يعني أن هذا هو المقر الرئيسي لجميع آكل المراحيض، المركز الرئيسي. لكننا حتى الآن قبلنا 3 فقط من تويلت إيتر. 3 يمكن لجينو التعامل معهم بمفرده. لقد تركتم الكثير من الإعجابات لدرجة أن جينو تمكن من التحرر من أكل المرحاض، لكنه لا يزال محبوسا. معا سننجح بنسبة 100% في إنقاذ جينو ورومي. يرجى ترك إعجاب مرة أخرى. أوفوا للفيديو واضغطوا على إعجاب. لكننا الآن سنلقي نظرة دقيقة على هذا المنزل، لأن هذا المنزل يبدو غريبا حقا. هذا مخيف، مهجور. هنا يوجد قمامة في كل مكان. بالطبع، لهذا السبب يعيش هناك أيضا التويلت إيتر. إنهم يشعرون بالراحة هناك. هذا منطقي بالطبع. المرحاض متسخ وكل شيء هنا متسخ. المشكلة هي أن جينو محتجز بالضبط هناك. حسن ما حلق حول المنزل مرة واحدة، ثم نحاول تحرير جينو. بحاول إنقاذ جينو من المنزل باستخدام طائرتنا بدون طيار. الآن سننظر مرة أخرى، لكن يجب أن نكون حذرين ونراقب بدقة مكان كل واحد من أكل المراحيض. ثم أنت هناك طاولة في الأسفل، كما لو أن المراحيض هنا ترتب نفسها بشكل مريح. أو ربما كان هناك أشخاص في السابق الذين بالطبع لم يعودوا هناك الآن. لماذا؟ لأن تويلت إيتر موجود الآن هناك. آكل المرحاض قد أكل جميع الناس. ما هذا؟ يبدو مثل سجن. سجن؟ هذا يبدو مثل مربع، لا أكثر. يا جماعة، نحن نقترب أكثر. أنتم ترون هنا هذا الزجاج المدرع، هذا السجن.
لا يوجد أي شيء هنا. انظر، الغرفة فارغة تماما، بدون أثاث، بدون كراسي، لا شيء على الإطلاق. دعنا ننقذ جينو الآن. سنقوم الآن بإنقاذ جينو معكم. سننسى هذه الزنزانة هنا. أين كان مرة أخرى؟ أين تم احتجازه؟ أين في هذا المنزل؟ شو بدك؟ في ستيس سيستم نفتح. أطير مرة أخرى وأعطوا إشارة بالطائرة بدون طيار بأننا هنا وأنتم أيضا. نحن ندخل معكم لأنكم ما زلتم تشاهدون هذا الفيديو حتى الآن. من فضلكم لا تغلقوا. اتركوا إعجابا لجينو. لقد ذهب. أين هو؟ هل تعتقد أن جينو استطاع الهرب لأنكم أعطيتم الكثير من الإعجابات واشتركتم في قناتنا؟ بالضبط، كان هناك قبل دقيقة محبوسا من قبل آكل المراحيض. لأنكم هناك في الخارج اشتركتم لدينا، استطاع أن يحرر نفسه. دعونا نلقي نظرة على الخريطة لنرى أين يوجد جينو الآن. إلى الخريطة. كان جينو هناك وتمكن من تحرير نفسه، لكن رومانزا تم أكله من قبل آكل المراحيض. يجب أن ننقذ جينو، ولا يمكنه التواجد إلا في مكانين مختلفين، إما هنا في الأعلى عند المطار الكبير، أو هنا في الأسفل عند ساحة الخردة. نحن نطير معكم مباشرة إلى ساحة للخردة، لأن هناك لافتة تحذير صفراء زيانة. نحن الآن هنا في ساحة الخردة، وإذا لم يكن جينو هنا هنطير مباشرة إلى المطار. لا أستطيع سوى أن آمل أن يكون جينو وتويلت إيتر هنا في ساحة الخردة. جيش من آكل المراحيض. أنا خائف، انظروا كم هم كثيرون. دائما حيث لا يوجد أشخاص يوجد آكل المراحيض. نحن نواصل الطيران، نحن هنا بالتأكيد في المكان الصحيح. يجب أن يكون جينو هنا، ربما تكون هنا أيضا آبي، بيبي سادقة أو رومانس. ربما اجتمع الجميع هنا. سيكون ذلك جيدا حقا إذا تم أكلهم وهبطوا جميعا هنا في ساحة الخردة. سيكون ذلك رائعا. ثم يمكننا تحرير الجميع دفعة واحدة بمساعدتكم، لذا اتركوا إعجابا الآن. ميرا وسوجي يختبئان خلف الحاوية الخضراء. لكنهم خباء جيد جدا. لكن ماذا تفعل ميرا وسوجي في ساحة الخردة؟ هم يريدون على الأرجح إنقاذ جينو أيضا. نعم، بالطبع. لقد سمعوا أن جينو هناك، وهناك الكثير من تويلت إيتر. نحن نعلم الآن أن جميع صيادي الشياطين الكيبوب، رومي، ميرا وسوجي يبحثون عن جينو. ثم يجب أن يكون جينو هناك. أنا متأكد تماما، عندي شعور جيد حقا. عندي أيضا شعور جيد جدا. لا تغلقوا، شاهدوا الفيديو حتى النهاية، ربما نطير إلى المطار. وأيها الناس، انظروا ما مدى روعة ذلك. أغطية هواتف كامن وفليكسي. هذه أغطية الهواتف ليست خردة بالتأكيد، هذه أغطية الهواتف تحمي هاتفك من أي آكل مرحاض. وهذه الأغطية متوفرة لكل طراز. اضغطوا الآن أسفل الفيديو على الغطاء. بالضبط، تحت الفيديو ستجدون الزر، فقط اضغطوا عليه واطلبوا، متوفر لكل نموذج. نحن نواصل الطيران، يجب أن نجد جينو. لدي شعور جيد، سنجد جينو الآن. أنا أحبك أيضا جينا. من يقرع جرس الباب لدينا هنا؟ هؤلاء هم صائدو الشياطين الكيبوب. دعنا نفتح الباب مباشرة. رومي، ماذا تفعل هنا؟ أنا أكره ميرا، لقد قابلت صديقي جينو، لهذا السبب أرسلت تويلت إيتر وراءها، وآمل أن تويلت إيتر سيأكلها. لقد سمعتم رومي، إنها تكره ميرا، وقد أرسلت تويلت إيتر على كليهما. لهذا السبب يجب أن نذهب الآن فورا إلى الخريطة ونتحقق من مكان جينو وميرا. لا أستطيع أن أصدق ذلك. رومي لم توظف فقط آكل مرحاض واحد، بل العديد في 5 أماكن مختلفة. على سبيل المثال، يوجد آكل مرحاض هنا في المختبر، حتى أن آكل مرحاض يحرس حقل الذرة هنا. لكن للأسف لا نعرف في أي مكان يتواجد الثنائي العاشق جينو وميرا. ربما في المزرعة، لكن حتى هي محروسة من قبل تويلت إيتر. حتى في السيرك الجميل يوجد تويلت إيتر. سنراقب اليوم جميع الأماكن ال5 بطائرتنا بدون طيار لإنقاذ ميرا من تويلت إيتر الشرير. اتركوا إعجابا الآن حتى نتمكن من إنقاذ ميرا، ولكي يعود رومي وجينو ليكونا ثنائيا محبا. اشتركوا الآن في قناتنا. الاشتراك مجاني تماما. نحن نطير بطائرتنا بدون طيار مباشرة إلى السيرك، لأن ميرا وجينو قريبان جدا. لا أستطيع إلا أن آمل أننا لسنا متأخرين، لذلك نبدأ الطائرة بدون طيار في 3 2 1. نحن الآن هنا في السيرك وعلينا إنقاذ جينو وميرا. نأمل أن نتمكن من ذلك، لكن انظروا كم هو كبير هذا السيرك. يمكنهم الاختباء في أي مكان هنا، ونعلم أن هناك أيضا مراحيض هنا. لقد رأيتموها للتو على الخريطة. نأمل أن تكون مجرد مرحاض واحد وليس مرة أخرى الكثير والكثير. عندها سيصبح الأمر صعبا جدا بالنسبة لنا. ها هما ميرا وجينو. ماذا يفعلان هناك؟ إنهما يتبادلان القبل. لا يمكن أن يكون هذا صحيحا. حقا ميرا وجينو يتبادلان القبلات. طيب، ولا نستطيع أن نلفت النظر. في الواقع كان يجب على جينو أن يقابل رومي. كانت رومي محقة تماما. هي محقة في أن تكون غاضبة، لأن ميرا وجينو يتبادلان القبلات بكل بساطة. ومع ذلك لا يمكننا السماح لتويلت إيتر بإيذاء ميرا أو جينو بأي شكل من الأشكال. لماذا؟ لأنه إذا اختفت ميرا فلن يكون هناك حيل يدوية بعد الآن، وهذا يعني عدم وجود حفلات موسيقية ولا جزء ثاني من الفيلم. تأكدوا من عدم إيقاف هذا الفيديو بأي حال من الأحوال. شاهدوا هذا الفيديو حتى النهاية، ومن الأفضل أن تتركوا
جميعا إعجابا. ترون كم هو كبير هذا المكان؟ هذا هو السيرك، لكن المنطقة كلها تنتمي أيضا إلى السيرك. لقد طرت بعيدا عن قصد حتى نحصل على رؤية جيدة لنرى إذا كنا سنجد أو نرى أي شخص هنا، لكنني لم أرى حتى الآن. هناك تويلت إيتر. أنت محق، وهل تعرف إلى أين يتجه؟ انظر إلى أين يتجه. باتجاه السيرك. يمكنكم رؤية أنه يسير هناك، كما لو أن تويلت إيتر يعرف أن ميرا وجينو عند السيرك. أين ذهب؟ الفندادة وهنا في الأسفل؟ لا، ده مجرد إنسان. ما يا جماعة، بس رأيتم للتو تويلت إيتر الحقيقي يعني إلى أين ذهب؟ 100% ذهب تويلت إيتر إلى السيرك. إذا سنطير الآن بطائرتنا بدون طيار مباشرة إلى السيرك، وعلينا إنقاذ جينو وميرا. نعم، يجب أن نحذرهم أن تويلت إيتر قريب جدا بالضبط عن السيرك. هل رأيتم ما حدث للتو مع السيرك؟ أين ذهب السيرك؟ كان هناك سيرك للتو. لا، السيرك قد اختفى. لا، هو الآن غير موجود. بالطبع هو الآن غير موجود، لكنه كان موجودا للتو. مكنكم رؤية الدائرة على الأرض بالضبط. هناك كان يقف السيرك. لقد رأيتموه جميعا. ارجعوا وشاهدوه مرة أخرى، كما لو أن هذا السيرك قد تم نقله إلى عالم آخر. لكن أين ذهبت ميرا وجينو؟ ماذا لو كانوا قد اختبأوا في السيرك والآن هم ذهبوا؟ إذن هم أيضا ذهبوا. وأين ذهب السيرك يا جماعة؟ ماذا حدث لهذا السيرك للتو؟ لكن أين ذهبت تويلت إيتر إذن؟ كانت تويلت إيتر في طريقه إلى السيرك للتو. أنت محق تماما. علينا تفتيش هذا المطار. الآن أعرف ما حدث للسيرك. جيش تويلت إيتر قد أكل السيرك. لماذا؟ هناك الكثير منهم الآن. وتماما جميعا معا تمكنوا من أكل السيرك بالكامل في الوعاء. يا جماعة، يجب عليكم الاشتراك في هذه القناة وترك إعجاب. أصدقاء، يجب أن ننقذ جينو وميرا. أين ذهبوا؟ آمل ألا تأتي رومي إلى هنا الآن أيضا، لأنهم يعرفون أن الاثنين يتبادلان القبلات هناك. لا أعرف ماذا ستفعل رومي مع جينو إذا قابلته. ربما سيفترقان في يوم من الأيام، وجينو سيعود أخيرا إلى رومي الثنائي العاشق لهذا العام. سيكون من الجميل إذا كان الأمر كذلك، إذا عاد جينو ليكون مع رومي. ما الأمر ميرا؟ ها هي ميرا وجينو، إنهما يهربان. لكنهم يركضون في اتجاهات مختلفة. أحدهم يركض إلى اليسار والآخر يركض إلى اليمين. ماذا يجب أن نفعل الآن؟ إذا كانوا يركضون فقط إلى اليسار واليمين، إنهم مطاردون من قبل آكل المرحاض. لقد رأيتم، لقد هربوا من آكل المرحاض. نعم، وإلى أين نطير؟ إلى اليسار أم اليمين؟ من يجب أن نتبع؟ لا أعرف. إلى أين يجب أن نذهب؟ أنا لا أعرف أيضا. ماذا يحدث هنا؟ ما هذا؟ أصدقائي، لقد رأيتم ذلك. يجب أن نعود إلى الخريطة. هذا لا يمكن أن يكون. يجب أن نتحقق من الخريطة لمعرفة الاتجاه الذي ركضت فيه. أنتم ستأتون معنا وسنبحث الآن عن رومي وميرا. ميرا وجينو ركضان في اتجاهات مختلفة، لكننا لا نعرف إلى أين. ربما ركضت ميرا إلى حقل الذرة، رغم أن هناك آكل المراحيض. أو ربما ركض جينو إلى المختبر، لكن هنا أيضا يوجد آكل المراحيض. لا نعرف أين يختبئ جينو وميرا، لكن يجب عليكم جميعا أن تضعوا إعجابا الآن. هكذا يمكننا العثور عليهم. دعونا نطير الآن مباشرة إلى المختبر، ونأمل أن نجد إما ميرا أو جينو هناك. نحن الآن هنا في المختبر، ونأمل أن نجد جينو أو ميرا. بالتأكيد هناك آكل المراحيض، لأن هذا هو المقر الرئيسي لآكل المراحيض. يجب أن تتخيلوا، هنا يتم بناء آكلي المراحيض. هنا تأتي التويلت إيتر. في الواقع إنه خطير جدا جدا أن ندخل الطائرة بدون طيار إلى هذا المختبر، لكن من أجلكم نخاطر بذلك. إذا تحطمت طائرتنا بدون طيار، يجب عليكم بالتأكيد الاشتراك لدينا وترك إعجاب. يمكنكم رؤية الممر، إنه ضيق جدا وليس مرتفعا أيضا، لا يمكن الطيران عاليا. وعلى الجدار توجد مخططات بناء في كل مكان كيف يتم تصنيع تويلت إيتر حقيقي. هكذا يتم تصنيع وبناء تويلت إيتر. لهذا السبب يوجد الكثير منهم. يتم انتزاعه من المجاري ثم يتم تحويله بواسطة مولد. هنا توجد ميرا. هذه ميرا وهي تدخل إلى المبنى. لا يجب أن تدخل إلى المختبر بأي حال من الأحوال. أعتقد أنها لا تعرف أن هناك يتم بناء تويلت إيتر، لكنكم رأيتم. لقد دخلت للتو إلى المختبر، هذا يعني أننا نطير خلفها، لكن يجب أن نكون حذرين. انظروا كيف أن كل شيء ضيق هناك، ولا تعرف ما إذا كان سيأتي تويلت إيتر في أي لحظة. انظروا كم الساعة كبيرة. الساعة حجمها 4 أمتار، أي ضعف حجمنا مرتين. ليس لدينا ساعة كبيرة كهذه. انظر إلى ذلك. بالطبع، لأن كل ساعة. كيف يتم بناء آكل المرحاض الجديد؟ لهذا السبب توجد ساعة كبيرة. هذا يعني أنه يضاف 24 مرحاضا جديدا كل يوم. بالطبع، بالأسنان. وهنا المحول. هذا المحول يستخدم طاقة الصرف اللا صحي لتحويل المرحاض إلى تويلت إيتر. سيحدث ذلك هنا. يتم إعادة ولادة مرحاض عادي فجأة بأسنان. هذا يشبه المصنع، وكما ترون هذا المحول متصل بآلات أخرى. وفي الأنابيب تدخل الأسنان التي تذهب بعد ذلك إلى المرحاض. يجب عليكم أن تغلقوا بأي حال من الأحوال. يجب أن أخفي ميرا هنا في مكان ما. هذا لا يمكن أن يكون، ولكن أين؟ إن فيش الكثير من الخردة. لا أعرف حتى إذا كانت تختبئ خلفها. ما هذا؟ انظر إلى هذا الجهاز. أعتقد أن هذا هو التوربو إكسيلاتور، وبذلك يتم إنتاج جميع التواليتير. هناك مرحاض
كنت أعلم، لقد تم بناؤه للتو. لقد رأيتم، لقد تم لفظه للتو من الآلة. في رأس الساعة جهاز تواليت إيتر جديد هنا في مختبر تواليت إيتر هذا. علينا أن نخرج بالطائرة. أخشى أنه إذا حطم طائرتنا بدون طيار فسيكون ذلك النهاية. علينا أن نهرب فورا من هذه المصنع. كل ساعة نقضيها هناك يظهر تويلت إيتر آخر. يجب أن نخرج. ها هي ميرا، هي أيضا تركض للخارج. ترون ذلك، ميرا تركض أيضا للخارج. هذا يعني أن ميرا رأت أيضا آكل المرحاض في المصنع. هذه فرصتنا. إذا طارنا بسرعة خلف ميرا الآن يمكننا إنقاذها. بأقصى سرعة. أخرج. لقد كدت أن أرتطم بالحيط. تمكنت من إيقاف الطائرة بدون طيار في اللحظة الأخيرة. ماذا تفعل؟ لا يجب أن تطير نحو الحائط، يجب أن تطير نحو الباب. دعنا نعود إلى الخريطة. لحسن الحظ لم يحدث شيء لطائرتنا بدون طيار، لكن أين ذهبت ميرا؟ هي بالتأكيد ركضت إلى المزرعة وتختبئ الآن هنا في الحظيرة. لا، أنا متأكد بنسبة 100% أن ميرا ركضت إلى الحقل. يجب أن نطير إلى هناك.